صباح الخير. الملفان الداخليان اللذان ما زالا يتصدرا صحف بيروت هما الحوار والنفايات، وإلى جانبهما تطورات سوريا وانعكاسها بالطبع على الوضع في لبنان. هذه هي عناوين حلقة اليوم والتي سأناقشها مع ضيفي النائب الدكتور فريد الخازن عضو تكتل التغيير والإصلاح. دكتور خازن صباح الخير. صباح النور. أهلا وسهلا بك. بموضوع الحوار يلي كان عنوان مقال نشرته اليوم لحضرتك جريدة السفير بالصفحة الأولى، رح نبدأ إنما من خلال كاريكاتير لغانم بجريدة الجمهورية تحت عنوان ماذا لو فشل الحوار. رسم طاولة الحوار وتحتها رجلان يصوبان سلاحيهما الواحد نحو الآخر. بالشكل قاعدين على الطاولة، هل بالمضمون هن بهذا الشكل دكتور خازن؟ الفريقين المتصارعين بالشكل أول شيء يعني لقاء حول طاولة بين المتنازعين. هيدا مشهد بس في قدمه لبنان بالمنطقة. اليوم ما في بلد عربي في أزمة قادر انه يتحاور او يعدوا على حول طاولة واحدة. القيادات السياسية لا بسوريا ولا بالعراق ولا باليمن ولا بليبيا ولا بمصر ولا بدول أخرى إلا بلبنان. يعني هيدا بحد ذاته مشهد حواري بالشكل جيد بالمضمون. يعني ما حدا متوقع إنجازات كبيرة من الحوار، لكن هو حوار أنا سميته بالمقالي بدل عن ضائع، وحوار لابد منه. وخليني أقول كمان وهج الحوار الوطني يلي كان للطاولة للمرحلة الأولى أول 2006 يعني 2006 نعم، وبعدين اجى بعدين بعهد رئيس سليمان بال 2009 يعني في كمان وهج الحوار تراجع، يعني كان له وهج أكبر ومفعول أكبر. لكن أنا برأيي إن لم يعطي نتيجة ما في ضرر منه. يعني إذا فشل هيدا الحوار وما وصلنا على التوقعات اللي كل واحد حاططها براسه من الحوار، ليس هناك من ضرر. ليس هناك من ضرر. النكسة ما بكون مردودها سلبي. لا بدي أقول لك شيء، بعتقد المتحاورين عارفين سلف، يعني توقعاتهم منا كبيرة منا عالية، سقف التوقعات منه عالي. لهالسبب النكسة ما رح تكون، وعند الناس كمان يعني الحوار أنا بعتقد مفيد وضروري. نعم، لكن إذا لم يعطي نتائج المرجوة لن يكون هناك من ثمن، لا سياسي ولا أمني ولا غيره. أنا هذا رأيي. وبعدين الحوار اليوم صورة الحوار ومشهد الحوار أمر مفيد قبل ما نحكي بالمضمون. اعتبرته بدل عن ضائع. دكتور خازن نعم. بمقالك اليوم قلت انه حوار يعي المشاركون فيه انه بدل عن ضائع. وللحوار وظيفة قد يحتاجها المتحاورون المؤيدون والمعارضون ولو بعد حين. اول شيء بدل عن ضائع، عن ماذا؟ ما هو الضائع؟ الضائع انا كملت الجملة وقلت ما انا بدي اسمعها منه. في موضوع الشغور الرئاسي هيدا بدل عن ضائع معلن، في بدل عن ضائع غير معلن وهو الشلل الموجود بمؤسسات الدولة. يعني البدل عن هالضائع كله سوا هو الحوار، لكن المتحاورين هن نفسهم اللي لهم علاقة بالوضع ككل السياسي. وبالنتيجة أي لقاء تواصل بين القيادات السياسية اللبنانية حتى لو لم يثمر بشكل مباشر بعتقد له مردود إيجابي. أنا هيدا رأيي. هلا أزمات لبنان الحالية من الرئاسة إلى أمور أخرى، مفاتيح الحلول هي داخلية، ويلي عم بفتش على الخارج بيكون واهن، لأنه الخارج أولا ما عنده اهتمام بلبنان، نعم، وثانيا عنده مشاكل أكبر بكتير من مشاكل لبنان. بدك إن كان بالمنطقة، الخارج بالمنطقة أو الخارج على المستوى الدولي، كل واحد عنده مصيبة كبيرة أو مصائب كتير وعنده أولويات. ولبنان اليوم لم يعد ساحة حرب لنزاعات المنطقة، وهذا أمر جيد.
ولو كان غير هيك، ولو كانوا الدول الكبرى ودول المنطقه مهتمين بلبنان بين مزدوجين مثل ما كانوا قبل، كان لبنان صار في حرب. برأيك هيك؟ ايه، يعني ساحات الحروب اليوم كان صندوق لتبادل الرسائل منتشرة بالمنطقة، وهذا بخفف عنا عبء، بشيل عنا عبء كبير. يعني يلي بده يحارب حدا يلي بدهم يحاربوا بعضهم بالوقت، عندهم سوبر ماركت نزاعات وين ما بدي، وكل واحد له طابع معين للاسف. يعني طيب بدي ارجع ولبنان هالمره محيد بهالمعنى، نقطة بنقطة. السبب انه الحلول داخلية هون هذه النقطة تحديدا، حل داخلي. بتقول لمين عم بتوجه هذا الكلام دكتور خازن؟ لمين عم بتقول؟ من تعتبره يراهن على حل خارجي؟ حاحكي بوضوح. نعم. هناك طرف يعتبر انه في محورين بالمنطقة، في محورين كبار بالمنطقة. نعم. في محور السعودية ومحور إيران. نعم. أنا برأيي المحورين كل واحد عنده أولويات أخرى غير لبنان، هي أول شيء. وثاني شيء بالوضع الداخلي داخليا. ايه. كلنا بنعرف إنه العماد عون هو المرشح الأول بين المرشحين. وللأسف عم نشوف تعامل مع هذا الموضوع، وأنا برأيي التعامل بدأ بال 2005 لوضع كل العراقيل، مش بس بموضوع يعني أي طلب يصدر عن هذه الجهات السياسية، مش بس موضوع رئيسي، تعيينات كله في فيتو مبدئي عليه، مبدئي بالأساس. وهيدا بدأ بال 2005. تقول لك شو الفرق بين اليوم والماضي؟ نعم. بالماضي كان في دائما ذرائع واوراق طين انه نحن بنعمل فيتو على هيدا الفريق السياسي لانه متحالف مثلا مع حزب الله. اليوم في حوار بين تيار المستقبل وحزب الله. طيب. نعم. اليوم ما بقى في، يعني صار الفيتو على المرجعيه السياسيه المسيحيه الاولى مفضوح، وهيدا امر مش منيح. وين في فيتو مفضوح دكتور خازن؟ بموضوع رئاسة ليه ينزل على مجلس النواب ويقدم ترشيحه مع المرشحين الاخرين؟ انه ما حدا عم بيقول انه ممنوع يترشح بهذا المعنى. ليش تذاكي دكتور خازن؟ بالماضي كان في وصاية سورية. نعم. اليوم كانوا هن يقرروا وياخذوا القرار. اليوم ما بقى في وصاية سورية. معايير الوصاية او التبعية اللي كان موجود قبل، شو هي الوصاية؟ يعني تبعية. هناك من يسعى الى ابقاء اليوم بدون الوصاية السورية، وهيدا امر مرفوض بصراحة مسيحيا من قبل مش بس العماد عون والدكتور، كل الاطراف المسيحية. نعم. يعني ذهنية الوصاية بمعنى التبعية، انه هلا راح السوري بدنا رئيس جمهورية تابع لفريق سياسي مين ما كان يكون، هيدا الامر مش ماشي. مين عم يتصرف بهالذهنية اليوم؟ ما حدا عم بيقول الكلام اللي عم بيقوله، ما حدا في يقوله اصلا. ايه لا بعرف، بس قصدي مين بمجلس نواب، يعني فريق بمجلس نواب عم ينزل على كل جلسه، وانتم فريقكم السياسي ما عم ينزل. مش موضوع شكلي، هو موضوع مش موضوع شكلي، بس ليش ما بتصير بالاسس مثل ما بقول الدستور والديمقراطيه؟ طيب ما نحن كمان طالحين اسس ثانيه وما حدا وهي انه يتفقوا على العماد عون قبل ما ينزل. لا، انه ينتخبوا رئيس جمهوريه من الشعب او يعمل قانون انتخابي. هلا وقت تغيير الانظمه بهذا رجعنا على الحجز ذاتها. طيب المعيار الديمقراطي الاسلم بالعالم نعم. كله هو بتحتكمل للناس للشعب. في حدا عم بيقول انه خلينا نطرح هذا الطرح على مستوى انتخاب ديمقراطي من الشعب، بيجي جواب انه هيدا بدنا نعمل نظام رئاسي ونضرب الدستور ونضرب المؤسسات كلهم هيدي حجج. بس انا عم بحكي بالعمق. نعم. بالعمق هو الفكره انه بنجيب رئيس ليكون تابع، مش معناتها بدنا رئيس يختلف مع الناس، بدنا رئيس يكون تابع
مثل ما هن تعودوا بالسلطه. طيب شو عمل العماد عون ليقرب من الفريق السياسي الخصم بقول له؟ لك شو عمل بموقفه بعده محل ما هو، بطريقه تعاطيه مع الفريق السياسي بعده مثل ما هو؟ في اطراف سياسيه تحديدا وعلى راسهم تيار المستقبل نعم معارضين وعم بيقولوها علنا، ورئيس السنيوره قال عده مرات. طيب حط العماد عون على جنب. في العميد شامل روكوز. نعم كل الناس معترفه وتقر انه من الضباط الاكفأ بالجيش اللبناني، وما عليه اي نقطه سوداء باستثناء نقطه انه صهروا للجنرال. طيب ما هي نقطه على الميلتين سوداء يعني دبل فاس. حدا يشرح لي كيف كل السياسيين نعم متفقين وبيعلنوا موقف انه نحن بنعتبر هذا الضابط مؤهل وكفؤ، وقتها بيجي لتعيينه بمنصب معين بصير في فيتو عليه؟ مش فيتو عليه، يقال انه في اخرين بحكم الاقدميه والتراتبيه قائد احق الجيش منه بالوصول لقياده الجيش، وقائد الجيش السابق يلي صار رئيس جمهوريه. نعم قائد جيش حالي ما بعرف الرقم، بس بعرف رقم القائد الجيش السابق رئيس سليمان. وقتها تعين قائد جيش اجى قبل، يعني هو كان بالتراتبيه 50 او 60 نعم. بين العمداء الموارنه، عمل قائد جيش. وكمان العماد قهوه يعني تراتبيه ما قالها بده يضل في حجج. بس كلنا بنعرف انه الفيتو هو سياسي تحديدا على فكره، وانا مسؤول عن كلمه، انه صهروا للجنرال. لا فكره انه يكون في مرجعيه مسيحيه سياسيه عندها حد ادنى من الاستقلاليه. نعم. للاسف في اطراف سياسيه بلبنان بعدهم رافضينها. طيب ما بتعتقد دكتور خازن؟ وهيدا مش عم بحكي بعد دستور، مش عم بحكي ميزانيه، نعم. مش عم بحكي شراكة. انا بدي اسالك سؤال بالمقلوب، مش عم بحكي عيش مشترك. ما بتعتبر انه العماد عون اختار العناوين الغلط لمعركته؟ يعني عندما حصر كل مطالبه بأسهرته، يعني حتى البعض صار يقول سواء برئاسة التيار كمان صار في هيك خلافات داخل التيار، او بمطالبه انه دايما بوقف الحكومه من شان كل شيء بيستر عند العماد عون. ليش محصور بالعائله؟ كل شيء عند العماد عون بيستر، له غير طلة. لا بس ما بدافع عن اخرين بالتيار، فقط العائله القريبه. دكتور خازن خلينا حزب سياسي بلبنان ما اختار صهره من العائله. طيب بس ما العماد عون ما بده يقدم تجربه جديده بالحكم؟ بعدين يلي حريصين على هيدي التجربه يسهلوا امور العماد عون ومطالبه يلي هي مطالب لكل، يعني ان كان بالمشاريع وان كان نعم. بغيرها. وبعدين هيدي كلها حجج واهيه. قلت لك اوراق التين نعم. سقطت، اوراق التين سقطت، يعني كل يوم فيك تلاقي حجه. وهلا اخر شيء بموضوع العميد روكوز اللي هو في قبله عظيم. ما هيدا كان يصير يمكن مع كل قائد جيش، ما بعرف من امتى، بس بكل الاحوال انا اللي بتساءله كل الناس متفقه انه العميد روكوز شخص مؤهل، وبترجع نفس الناس بتخبرك انه لا مش مقبول. السبب السبب انه ما في رئيس جمهوري. باي حال العماد عون بحسب مقالة النهار بكره سيتطرق لمسألة التعيينات العسكرية، وقال مصدر من قريب من الرابية انه التمديد الفاضح للقيادات العسكرية من شأنه إدامة الأزمة ومن شأنه أن يفاقمها. وبالنسبة لاستمرار العماد عون بالحوار بعد إرساله إشارة اعتراضية أولى، فقال المصدر أن عون ليس مضطرا أن يكون شاهد زور على حوار. هل بكره رح يكون موقف العماد عون تصعيدي يعلن فيه الابتعاد عن شو ما كان موقف العماد عون رح يسموه تصعيدي؟ هي أول شيء. ممكن يوصل لحد الانسحاب من الحوار؟ حريص ما بعرف مش عارف. يلي حريص على الجيش يخبرنا كيف لأول مرة بتاريخ الحروب والجيوش 20 أو 30 عسكري يصبحون أسرى، مش بمعركة، بالتفاوض. حدا يشرح لنا يلي حريص على الجيش. لأول مرة إجمالا الجيش بخوض معارك، يا بيقعلوا شهداء بيستشهد نعم. ناس، أو بينجرح ناس، أو يؤسر ناس، بيروحوا أسر، بصيروا أسرى. لأول مرة بتاريخ العالم والجيوش والمعارك بصير في 20-30 أسير
لجيش عن طريق التفاوض بعرسال. هلا بالنسبه حدا يشرح لنا اياها. بالنسبه للتعيينات العسكريه، العماد عون ماذا يريد؟ العماد عون شو بده تحديدا بموضوع التعيينات العسكريه؟ شو اللي عم ينطرح تحديدا؟ العماد عون عم بيقول مشيوا على القانون، بيقولوا له ما بدنا يصير في فراغ. ليش بصير في فراغ بالمؤسسه العسكريه؟ وين جايبين هاي البدعه؟ قولي لي اي جيش هلا شو بيريد العماد عون؟ لشو الجيش في 300 ضباط؟ لانه معارض الجيش انه يصير عنده خسائر. نعم، شهداء وجرحى وناس مش قادرين يقوموا بعملهم. كيف بيصير في فراغ؟ يعني الضابط يلي بيستشهد ما في واحد تاني بدله، والعسكري كمان واللواء والعقيد وكلهم. طيب هلا المطلوب برفع يعني عدد المطلوب انه هيدي الطريقه الفيتو المتواصل على كل شيء بيصدر من العماد عون، مفتكرين انه هيدي بوصل للنتيجه. هي ما بتوصل للنتيجه بشيء. وبعدين يا نحن عم نحكي عن شراكه او نعم. عايش مشترك او ميثاقيه او دستور او قانون، يا عم نحكي على عرض عضلات سياسيه. بعرض العضلات السياسيه يلي هيدا انا اللي شايفه، لانه ما حدا باله لا بالقانون ولا بالدستور ولا بشيء، وكل يوم في حجه واهيه بقى لها معنى. نعم. اذا موضوع عرض عضلات، كل واحد عنده عضلات، يعني بكلام كتير واضح. شو يعني عضلات الشارع؟ لا مش قصه الشارع، قصه انه يلي بيقول لا نعم. من هون كمان في لا من هون. الى متى سيبقى البلد يحكم بهالطريقه دكتور خالد؟ مش عم يحكم بهالطريقه، او بهذا المنطق انه في ناس مقررين من سنه 2005 انه الفريق السياسي المسيحي بلبنان يضل على الهامش. هيدي الرساله يمكن في ناس مش حابين يفهموا. ليش المسيحيين الاخرين ما عم بيشوفوا هذا الموضوع مثلكم؟ مين قال لك مش عم بيشوفوه مثلنا؟ ليه ما عم بيعبروا عنه؟ شوف فحوى كلامهم، شوف الكلام. وبعدين ما في شيء انا ببين لي بيقنعني. ليك هيدا التصرف، هيدي الطريقه، وهيدي مخالفه الامور. قول ابيض تقول اسود. يمكن في ناس ظنوا انه مع الوقت هيدي بتمشي، بس مش عم تمشي. بالعكس صار في نفور اكثر بكل الاوساط، مش بس بالتيار الوطني الحر او العماد عون وغيره كمان. يعني الشروط المفروضه بحسب معيار الوصايه، بدون الوصايه، وصايه جديده اذا بدك داخليه. مين عم بياخذ دور الوصايه الجديده الداخليه؟ كل هيدا الاطراف السياسيه اللي عم تيجي بتاخذ مواقف انه قول ابيض تقول اسود. طب انا عم بسالك، بالمقابل حزب الله ما عم يتصرف مع الفريق السياسي الخصم بنفس الطريقه دكتور خازن؟ اما العماد عون او ما حدا. كنا قبل كمان الاتهام انه نحن تابعين لحزب الله. نعم. هلا صفينا الاتهام انه نحن مش تابعين لحزب الله. يعني بهالمعنى انه كل يوم، باختصار كل يوم في خبريه، وكل نعم. يوم في حجه، كل يوم في ذريعه. هيدي الطريقه انا اللي عم بقول لك اياه مدام رولا، انه هيدي الطريقه ما عادت تمشي، ما عادت تنفع. يمكن بال 2005 مشيت وبعدين مشيت، ودائما بلاقوا ادوات بصراحه، يعني ادوات تحديدا مسيحيين، ادوات بيجيبوا واحد بخبر خبريه. هيدي الامور ما عاد تمشي. مش معناتها حدا بده يستأثر بالحكم، بس بهالبلد في شراكه وفي ناس موجوده. وبعدين لو الاستئثار بالحكم ادى لنتيجه ايجابيه بفهم. واكبر مثل هو موضوع النفايات. بعد الفاصل رح نتابع لانه هيدا الموضوع الوحيد يلي ما له عليها لا بالمنطقه يعني ولا بالعالم. مصيبته جامعه مثل ما بيقولوا. لا انه هيدا ما حدا في يتحجج. انه ناطرين الاتفاق النووي وناطرين الربيع العربي وناطرين امريكا وناطرين روسيا وناطرين ما بعرف مين. بعد الفاصل رح نحكي بهالموضوع، نتابع نقاشنا بموضوع مجلس الوزراء كمان يلي معطل معطله جلساته. بعد الفاصل عوده لمتابعه الحديث.
بموضوع كمان الأزمة السياسية، لفتت جريدة المستقبل اليوم لإشارة الوزير الياس أبو سعب من عين التيني بعد لقاء الرئيس بري أنه تباحث مع بري بالشؤون العالقة على مستوى الحكومة وعلى مستوى ما يجري على طاولة الحوار. وقال مصدر بالتيار الوطني الحر للمستقبل أنه ملف الترقيات العسكرية لم يصل إلى طريق مسدود كما يحاول أن يوحي البعض. عندك معطيات إيجابية بهذا الإطار؟ ما عندي معطيات جديدة، لا إيجابية ولا سلبية. ما يعني هيدا موضوع بعتقد عم يتابع بشكل جدي، لأنه موضوع أساسي ومهم، وهيدا ببين بيكشف النيات. يعني بمعنى أنه إذا السلبية مثل ما كنا عم نحكي مكملة، انه نقول ابيض لو الاسود، نعم. او في امكانيه لتقدم. لتفاهم. هل على اساس هالموضوع بده يتوقف مصير الحكومه ومصير الحوار تاليا؟ يعني اليوم جريده الديار دكتور خازن بتقول انه فشل تسويه الترقيات للعديد من الضباط من رتبه عميد للواء ستطيح بالحوار وتاليا بالحكومه. هلا له انعكاسات سلبيه اكيد، يعني في موقف، لانه هالموقف متخذ ومعلن توصل لحد لكن ليس الاستقاله من الحكومه بعتقد، لكن الموقف معلن وتم التعبير عنه باكثر من مناسبه، يعني في جلسات الحكومه السابقه. وبدون شك اليوم موضوع الحكومه بازمه اكيد. نعم. لكن التزاكي بهذا الموضوع ومحاولة تمرير المعايير الوصاية السابقة بوصاية منمقة جديدة، هيدي ما رح تمشي بقى. أنا عم بقول لك سلف، يعني بالحكومة أو بلا الحكومة، وبالحوار أو بلا الحوار. لأنه عم بقول لك إنه هلا بالماضي كان دايما في حجج، أنا سميتها أوراقتين. هلا سقطت الأقنعة، صارت القصة بالمباشر. يا قاتل يا مقتول، يعني مش يا قاتل. صارت إنه قبل كان دائما في طريقة لتغليف الموقف بشكل مقبول. هلا إن الأمور صارت مثل ما هي. طب هل هذا الموقف هو موقف كل من هو في التكتل ام موقف التيار الوطني الحر؟ لأنه النائب سليمان فرنجية بأكثر من مكان وشعرنا وكأنه ما عندنا يعني تحالف منه بالمتانة اللازمة. هيك المشكلة أنا برأيي مشكلة التواصل وليس مشكلة بالسياسة وبالموقف. على جلسة طاولة الحوار بالجلسة الثانية ما كان في اختلاف بالآراء؟ لأنه بدا وكأن النائب فرنجية ضد قصة الانتخاب من الشعب والعودة إلى الدستور. العلاقة بين العماد عون والنائب سليمان فرنجية، يعني تيار المردة والتيار الوطني الحر، أنا بعتقد بالأمور الأساسية المفصلية نعم ما في مشكلة. بالأمور الشكلية بدها معالجة أكيد، وأنا بعتقد هذا الأمر يعني له حلول. هيدي مش أزمة نفايات. إنه مش أزمة مستدامة سياسية حول مسائل أساسية كبيرة، حول تفاصيل، اختلاف بالأولويات، حول أمور ممكن حلها. اليوم كلير شكر بالسفير كتبت عن هالموضوع، بتقول إنه في اختلاف بالأولويات. النائب فرنجي بشوف اليوم الوقت هو للملفات اليومية والحيوية كالنفايات على سبيل المثال، والعماد عون بالعكس بالنسبة له الملف الرئاسي هو الأولوية. معناتها اللي عم بقوله مزبوط، يعني إنه ما في خلاف بالعمل حول. طيب بس بمحل معين ما ممكن يتطور خلاف الشكل؟ هذا الاختلاف أنا برأيي له حلول. نعم، حلوله سهلة وبده مزيد من التواصل والتواصل الدائم. يعني له حلول منه هيدا. بموضوع الرئاسة، جان عزيز كتب اليوم بالأخبار أن المأزق الذي وصل إليه أوصياء البلد وانتدابيوه يمكن تشخيصه انتدابيوه. هذا التعبير اللي استخدمه جان عزيز بالأخبار،
يمكن تشخيصه وتلخيصه بالمعادلة التالية. نعم. صحيح أن رئاسة الجنرال باتت مستحيلة، لكن بالمقابل لا يزال مستحيلا تخطيه لانتخاب رئيس سواه. عدنا لعبارة صانع الرؤساء أو المقرر بموضوع مثل ما عم الرئاسة. تقولي لي انه في مطالب للعماد عون، في بعض الناس بينزعجوا منها. انا رح جاوبك كمان. منزعجين اكيد وانا منهم، انه من 2005 بعدنا على نفس الطريقه. اي شيء بيصدر من هذا الطرف السياسي هناك من يريد تعطيله قبل الرئاسه وبعد الرئاسه وباي مرحله كنا. لانه بال 2005 صار في تحالف ضم حزب الله نعم. والباقيين وتيار المستقبل وقليل جملات كل اللي بدهم ما سميهم، واستثني فريق واحد. وقتها شو كان فيه؟ لا كان في رئاسي، ولا كان في العميد روكوز، ولا كان في الوزير باسيل، ولا كان في حزب الله، ولا كان في شيء. طب حدا يشرح لنا يعني. نعم. مشان هيك مثل ما في حدا بيقول انه نحن طفح الكيل من هيدي، ما نحن كمان طفح الكيل من هيدي المقاربه ومن محاولات التعطيل ووضع الفيتو على اساس ما عم بحكي بعد لا دستور ولا ميثاق ولا حتى سياسه، عم بحكي مساله مبدئيه انه البلد ماشي على محاصصه للاسف، سياسيه، ماليه، اداريه، كل شيء، وفيها طبعا كم كبير من الفساد. هذه المحاصصه كانت موجوده بمرحله سابقه ايام الوصايه، خرج منها بال 2005 الطرف السوري. وهناك من يسعى الى ابقاء المحاصصه بدون فريق جديد يفوت على هيدي بالعرب المشبرح. ولو ما كنتم مشاركين بكل هالحكومات يعني بكل هالسنين بالتدفيش. ايه بس كنتوا مشاركين في فتره كانت الحكومه تلتة من التغيير والاصلاح دكتور خازن. بعد اتفاق يعني عم تحكي وكأنكم خارج الحكم. فتنا على الحكومه لاول مره، ونحن كنا وقتها 70% من المسيحيين. بعد اتفاق دوحه، يعني بعد ازمه طويله عريضه بالبلد، حدا قبل يعتبر انه نحن موجودين. طيب ايه اوكي، انه هيدي الطريقه هلا بالنسبه اليوم بموضوع الرئاسه وغير الرئاسه. نعم. يعني فعلا عم بقول لك فعلا بكل وضوح ما بقى تمشي الطريقه. طيب مش بس عندنا وعند غيرنا كمان. بموضوع الرئاسه، هل صحيح انه كان في مسعى من السفير الفرنسي لترتيب لقاء للعماد عون مع الرئيس أولاند عندما سيزور لبنان، والعماد عون رفض لأنه ما بده يستعيد تجربة اللي صارت مع الرئيس ساركوزي قبل انتخاب الرئيس سليمان، حيث طلب منه أنه هو يوافق على رئاسة الرئيس سليمان؟ يعني ما عندي معلومات مزبوط هيدي فيني أكدها، بس ما فيني أكدها وما فيني أنفيها، بس ما بستبعد يكون صار هالشيء، لأنه النموذج ذاته اللي كان بال 2008 يعني كان عندي اطلاع على الموضوع. كانوا الفرنسوية وقتها ساركوزي، رئيس ساركوزي، نعم، وغيره عم بحاولوا يلاقوا اذا بدك مخرج برئيس يسمى توافقي. والعماد عون قال هذيك اليوم بحديث بالسفير بعتقد شو صار بالدوحه. اتصل فيه الرئيس ساركوزي وكان في وعد انه تأييد الرئيس سليمان، وبكون هو رئيس ظل لمدة 6 سنوات. لا مش رئيس ظل، انه ما بيتحول رئيس سليمان رأس حربي ضد العماد عون. نعم. تحول الرئيس سليمان رأس حربي ولا يزال ضد العماد عون ولا وهلا خايف العماد عون يصير نفس الشيء؟ طيب العماد عون عامل جمعية خيرية يعني، والرئيس الحريري عامل جمعية خيرية، وحزب الله عامل جمعية خيرية، والرئيس بري عامل جمعية خيرية، والأستاذ جملات عامل، ما كلنا عم نشتغل سياسي. طيب دكتور خازن، هون رح بكل وضوح تكرار نموذج الرئيس ميشيل سليمان ما رح يمشي لا بالمنيح ولا بالوحيش، لانه شو رئيس، مش عم بحكي عن شخصه، طريقه انه بنجيب رئيس جمهوريه وعلى الريموت كنترول بيتحول اداه لضرب العماد عون كفريق سياسي مسيحي عنده
مكانه كبيره، هيدا الامر ما رح يمشي. طيب اذا كان مش متاح وصول، اذا كان هلا هو المنطقه هو تسويات ومش متاح وصول العماد عون، ما بيقدر العماد عون يختار شخص قريب منه ويزكيه لرئاسه الجمهوريه؟ إذا يعني اذا كان هالامر يعني يخرج البلد من الازمه، اذا بمعايير نموذج الرئيس سليمان مش ماشي الحال، واذا بمعايير حدا من التكتل مثلا ما في انه خلص وقفت الامور، وبمعايير الوصايه، خليني اجاوبك، وبمعايير الوصايه كمان مش ماشي الحال. هلا شو بده ينطرح؟ هلا يمكن الرئيس هولاند كان بفكره انه بيقدروا يعملوا الاكروباسي، بما انه رئيس فرنسا اكروباسي تبع 2008. انا بقول لك سلا ما رح تمشي. هلا انا بعتقد هذا الامر خلافا للشائع مفاتيح الحلول بالداخل، مش انه ما في تاثير بالخارج، في تاثير. طيب بس الداخل له تقل كبير، له وزن كبير. نعم دكتور خازن، هل الطائفة المارونية ما بقى فيها ولا شخص مؤهل لرئاسة الجمهورية غير امبارح الوزير السابق جوزيف الهاشم قال اعطوها للأرثوذكس إذا الموارنة ما رح يقدروا يتفقوا. طيب أنا عم بقول لك المقاربة والنية، الموضوع مش بس قانون ودستور وشعارات ولا تسخيف الكلام. باردون مش عم بحكي عن تسخيف الكلام، بمعنى انه ننزل على الجلسه وبننتخب، مش تسخيف وتطبيق الدستور. هيك بقول الدستور انه بنجي بكره بننتخب شي واحد لا لون له ولا طعم ولا نكهه ولا بلوط ولا شيء. ما بتوثقوا بحلفائكم؟ اسمعيني شوي. هيدا الموضوع، هيدي المعيار او هيدي المعايير او دفتر الشروط خلينا نسمي يلي كان ينطبق بمرحله الوصايه. نعم. ما بقى ينطبق اليوم. نقطة على السطر. هيدي للوزير أبو جمرة، نقطة على السطر. طيب بسحبها، يرجع ياخذها الوزير أبو جمرة يرفع علي دعوة. بموضوع النفايات، كاريكاتير النهار اليوم رسم من دون تعليق شاحنة نفايات على شفير مسار مثل السيرك ينتهي لمطمر النعمة. ايوه. خطة الوزير الشهيب رح تمرق بهالمطبات أم صار في لها تغطية سياسية كاملة؟ ملف النفايات يلي مطروح من 20 سنة، هيدا من الملفات يلي ما له علاقة فيه لا المملكة العربية السعودية ولا قطر ولا إيران ولا أمريكا ولا فرنسا ولا سوريا ولا العراق ولا اليمن ولا ليبيا ولا الاتحاد الأوروبي. مين بقى بدك؟ طيب هيدا له علاقة بمشروع محاصصة فساد وصندوق أسود من 20 سنة. طيب هلا اليوم صار في خطة جديدة والحل بده يكون بدنا نلاقي حل أكيد. طيب هلا خطة الوزير الشهيب بتعتبرها بداية حل؟ خطة الوزير الشهيب أول شيء صار في تعامل مع الموضوع مع الوزير الشهيب بشكل جدي. نعم. هلا تفاصيلها التقنيه انا ماني خبير، تباحث فيها مع الخبراء بالبيئه بس بالنتيجه بدنا نلاقي حل اكيد. طيب هل انت مع تطبيقها بالقوه اذا بقت الاعتراضات؟ بدنا نلاقي حل بطريقه شفافه، وبدك تعالجي مشكله اساسيه عند الناس ومعهم حق، وهي ما في ازمه، ما في ثقه بقى بالدوله وبقراراتها. نعم. ومعهم حق. يعني منسوب الثقه عند الناس العاديين وخصوصا يلي انكووا بنار المطامر مثل بالنعمه صفر. هيدا بده معالجه. كيف لازم تبدا المعالجه؟ يعني اذا كان مثل ما عمل الوزير الشهيب كان اخذ راي الخبراء والمؤسسات الدوليه المقاربه اكثر من هيك شو ممكن يقدر يعمل؟ المقاربه اللي اخذها الوزير الشهيب جديه وعلميه بعتقد، وهلا بده يصير في متابعه مع المعنيين. نعم. بالامر بشكل شفاف ويوحي بالثقه لنلاقي حل للمشكله اكيد. الحراك الشعبي هل يطرح عندك علامات استفهام والوضع بالمنطقه بشكل عام بعد هذا الفاصل؟
سريعا دكتور خازن، بعد معنا تقريبا 10 دقائق، بدي اخذ رايك بموضوع الحراك من خلال اللي كتبه حازم صغي اليوم بجريده الحياه. يقال: وليس القائلون دائما من المغردين او معادي الحراك انه يفتقر الى الافق الانجازي في الواقع. السياسه لن تتجنبه عند لحظه معينه، وعندها تظهر الطوائف بكامل مهابتها، وما يزيد الظهور الطائفي حده وجود السلاح بيد إحدى الطوائف مقابل خوف الطوائف الأخرى. شو رأيك بالحراك الشعبي اليوم؟ الحراك يعبر عن أنه صرخة من قبل الناس واعتراض على الوضع القائم، واللي هو اعتراض مشروع، والصرخة بمحلها. وبعتقد يلي كان محرك الكبير هو طريقة التعاطي بموضوع النفايات. نعم، بس العناوين يلي تفرعت لاحقا. رح احكي بيجي وزير بيقول نحن هيدي المناقصات هي كذا، بعد يومين تلغى القصة، ما في شيء. يعني في خفة كان بالتعاطي. نعم. مش معناتها المسؤولية على الوزير بالذات، بس انه هل من حاول ركوب موجة الحراك سياسيا؟ الشعبي هو اعتراض مشروع. نعم. وبيعبر عن وجع الناس، انه شيء طبيعي. يعني هلا الشعارات يلي نزلوا فيها والمطالب اللي عم بيحكوا فيها تغطت موضوع النفايات الاساسي. وباي حراك شعبي مع كل تحرك على مستوى شعبي بصير كل واحد عنده مشكله بده يحكي عنها. وهذا امر انا كنت متوقعه. يعني حتى نرفع شعارات بدنا بحر بعلبك، يعني صارت الشعارات واسعة على درجة البعض طرح علامات استفهام عن انه يمكن قد لا تكون بريئة الى هذا الحد. يعني هذه وبعدين كل ما تطول كل ما يدخل على الحراك، اي حراك شعبي، امور رديفة، امور اخرى ويمكن مدسوسة، وهيدا بده انتباه كبير. يعني عندكم هيك أنا عندي انطباع؟ لا عم بحكي انا رأيي الشخصي. نعم. اي حراك، في كاتب فرنسي اسمه جوستاف لوبون، هذا قديم يعني من زمان، كاتب عن اللفول يعني الحراك الشعبي الأمة. نعم. وقد بيكون في يمكن نية منيح، بس بيكون في كمان فوضى، وبعدين بصير معرض للاختراق. وهيدي مسألة خطرة كتير، وخطرة أمنيا، وخطرة على كل المستويات، إنه يصير في اختراقات. نعم. لأنه نحن بلد مع كل الإرادة لتجنيب الفتنة، بس إنه نحن بعدنا بلد مكشوف. خلينا ننقل للإقليميات. روزانا أبو منصف اليوم بجريدة النهار ترى أن ليس هناك حتى الآن أي مشروع حقيقي لتقسيم سوريا، ولو أن التدخل الروسي معززا وجوده العسكري في أحد معاقل الأسد في اللاذقية قد يفيد بوجود مشروع بديل من سيطرة الأسد على سوريا، وبالتالي ما يحصل لن يكون بأحسن الأحوال تثبيتا لبقاء الأسد، إنما لتأجيل رحيله، والذي قد يمتد من بضعة أشهر لمدة أطول قد تصل إلى سنة أو أكثر بقليل. كيف تقرأ ما آلت إليه الأزمة السورية؟ الأزمة السورية أكثر الأزمات تعقيدا بالمنطقة اليوم، دخلت يعني عام الخامس. يعني أزمة اليمن أنا برأيي ممكن إيجاد الحلول لها. نعم. ولأسباب موضوعية. يعني إذا بيتلاقى تسوية بيكون فيها السعودية وإيران والولايات المتحدة، فيك تلاقي تسوية ما، لأنه اليمن أكثر أهمية لطرف من طرف آخر. يعني أكثر أهمية للسعودية بما هو لإيران مثلا. نعم، لأنه على حدودها الأسباب عديدة. أما سوريا الأزمة أكثر تعقيدا داخليا أول شيء، وإقليميا ودوليا. يعني بسوريا اليوم في شبه حرب باردة، يعني عناصر الحرب الباردة رجعت انوجدت بسوريا، وفي موازين قوى لا يمكن ضربها. وفي كمان مشكلة أخرى اسمها تنظيمات التكفيرية، يلي هي بتشكل خطر على كل الناس، على سوريا وعلى المنطقة وعلى تركيا
وعلى روسيا وعلى امريكا وعلى اوروبا، عم تحكي انت عن الازمه السوريه اكثر تعقيدا من حرب لبنان، واكثر تعقيدا من حرب اليمن او ليبيا. يعني حل ما بيكون ما في لبنه للحل للازمه السوريه؟ ما في حل انا برايي، وما في تقسيم. في فرز عم بيتم، فرز سكاني عم بيتم. طب التدخل الروسي اليوم شو هدفه؟ التدخل الروسي العسكري عم تقول روسيا دعم الاسد ام الحفاظ على مصالح روسيا؟ روسيا عم تبعث رساله لكل من يهمه الامر انه نحن منا متخليين عن موقفنا ومنا متراجعين مع اتفاق فيينا او بلا اتفاق فيينا. منا متراجعين عن ماذا؟ عن دعم الرئيس الاسد؟ عن يعني دعم الرئيس الاسد والنظام السوري، واذا في تسويه هو جزء من التسويه، بس هو مش خارج التسويه. وبعدين روسيا بتشوف بسوريا منبر او بلاتفورم ارضيه لموضوع ربط نزاع مع الولايات المتحده. في نعم. اوكرانيا ما انتهى النزاع، في محاولة الولايات المتحدة والحلف الأطلسي لمزيد من السلطة بأوروبا الشرقية، وهيدي الرئيس بوتين ما رح يقبل فيها. يعني سوريا صارت جزء من اللعبة الأكبر اللي فيها روسيا وأمريكا ومسألة أوكرانيا وأيضا سوريا. يعني الروس عم بيقولوا إنه ما حدا يغلط بالحسابات، وانه التسويه مش لانه صار في اتفاق فيينا بصير في تسويه كيف ما كان وهيك. وموازين القوى بسوريا اليوم بعد على حالها. وبعدين بسوريا الاولويه القصوى اليوم هي لموضوع التنظيمات التكفيريه لمحاربه الارهاب. ايه. وبعدين بنشوف شو بدنا نعمل. بالنسبه للموقف الامريكي، عوني الكعكي اليوم بالشرق اخيرا بالمقالات يسال: هل صحيح ان الولايات المتحده الأمريكية تريد فعلا أن تسقط نظام بشار الأسد؟ يرى أن هنالك تناقضا في الجواب. البعض يقول أن واشنطن أخفقت في إزاحة الأسد، وهناك رأي آخر معاكس يقول إنها لا تريد. حدثك مع أي رأي؟ أنا كتبت على الموضوع. واشنطن لا تريد، مش واشنطن، الرئيس أوباما تحديدا لا يريد إحداث تكرار الحالة العراقية في سوريا. يعني لا يريد إسقاط الأسد؟ إيه، لا يريد إسقاط الأسد وإسقاط الدولة والجيش في حفاظا سوريا. عليه أم خوفا من ما قد يأتي؟ عم بقول لك لا يريد إسقاط الدولة والجيش في سوريا، والدولة والجيش في سوريا مرتبطة بالرئيس الأسد اليوم وبالنظام من جهة ثانية، لكن أيضا يريد ضرب المتطرفين. وبعد ما عم بلاقوا صيغة لهالأمر. أنا برأيي يجب ضرب، الأولوية يجب أن تكون لضرب المتطرفين، وبعدين كل واحد راح يضل على موقفه بالنتيجة. بس هلأ في حالة طوارئ اسمها داعش والنصرة، وكل التركيبة الأمريكية الواهمة إنه بيضربوا معتدلين لمقاتلة داعش كلفت 500 مليون دولار، وطلع منها 5 مقاتلين، يعني كل مقاتل كلف 100 مليون. بقصد اقول انا واعتقد هيدا هو الجو الروسي اليوم كمان. نعم. انه يا جماعه خلينا نركز على الهدف يلي معتبرينه مشترك، وفي خطر حقيقي. يعني اللاجئين السوريين صاروا باوروبا هلا، يعني مش موضوع بقى نظري داعش واخوات داعش، وصار يهدد حتى تركيا يلي كانت اصلا دعمتهم. طيب بظل يعني هذا الوضع انه بدك تركزي على الاولويه هيدي. طيب بعد ما وبعدين كل واحد، انا بقول لك من هلا كل واحد يرجع على موقفه. امريكا على موقفها، وروسيا على موقفها، وايران على موقفها، والسعوديه على موقفها، وتركيا على موقفها. بظل هذا الوضع ورسم هيك الوضع الخرائط بالمنطقه، لبنان قديش في يضل ينعم بالاستقرار يلي تفضلت واشرت له بالبدايه؟ لبنان الاطراف الداخليه الفاعله، وتحديدا يلي لها علاقه بالشرخ الكبير بالمنطقه المذهبي، هيدي الاطراف حريصه على انه على تجنيب لبنان الفتنه. وانا بعتقد هيدا قرار باقي. والدول الخارج اذا بدها تلاقي محل تعمل مشكله فيه
صار عندها خيارات أخرى. ما عم برئ حدا، بس اليوم لبنان ما عاد ساحة حرب. نعم. ويلي بده يعمل حرب، وعلى كل واحد عنده مشكلة عقده. والأزمة السياسية لأيمتى بدها تضل هيك دكتور خازن؟ الكلام اسمعني، اتفاق فيينا وغيره انه هيدا بحلحل الوضع اللبناني بدقيقتين وبنخلص. هيدا كله حكي. الأزمة السياسية لأيمتى بدها تضل هيك؟ الأزمة السياسية أول شيء نحن مخلصين من قطوع كبير اسمه قطوع أمني. كان ممكن لبنان يكون مثل سوريا والعراق. نشكر الله هيدا مخلصين على جنب. الأزمة السياسية بظل المواقف مثل ما هي اليوم رح تضل باقي. يعني المفاتيح موجودة، وصدقيني انه في قسم كبير منها بالداخل، في قسم بالخارج، بس في قسم بالداخل، وبده واحد يشيل يعني ياخذ مقاربة غير المقاربات التقليدية اللي بعد ما عطيت نتيجة. بهالموضوع نكون وصلنا لختام حديثنا معك دكتور فريد الخازن، عضو تكتل التغيير والإصلاح. تشرفتنا، أهلا وسهلا فيك بتلفزيون مستقبل وبكلام بيروت. شكرا للمشاهدين على المتابعة، نهاية أسبوع سعيدة أتمناها لكم، إلى اللقاء.